City Syria rappers. اسمي الامبراطور، صوتي مو غريب عليكم، اسلم على جاري ابو ديبو، جيت احكي لكم. ساكن ببناية فخامة بحي الميريديوم، تشبه احياء الاغنياء بمدينة لندن. بالبناية انا الي جارين، الاول ابو محمد يخزي العين، والثاني اسمه ابو ديبو قليل ذوق وحيا هو وعيلته. الفجر بسمع صباح فخري من okay، برجع الظهر من الجامعة مهلوك، برجع غرفتي بدي عندي فسيح عليه، بصرخ لابنه ديبو يجي عليله الصوت، بصرع الحارة اغاني مثل او روك. اف على هيك جار قليل الذوق، شو بدي يا بشر احكي له؟ اعلى معه بتقول حرام مشان سعدينه، وعسيرة السعدين دخيله هالزلمه. عدد السعدين ببيته 9، 9 الواحد منهم بسوى 10، 9 ضرب 10 انتو احسبوها. صح اني نجحت بالبكالوريا بس مالي شاطر بصراحة بالحساب. حصة الحساب بتعرفوا ايش كنت اعمل فيها؟ كنت ابرك الف فيها اغاني راب. ونرجع يا حلوين ونكمل السيرة. احلى شي لما يتفرجوا على قناة الجزيرة، بسمعوا صوت انفجارات وقنابل ذرية، بلاقيهم باركين فرطانين ضحك، جوز محسبينها فيلم اكشن او شي تمثيلية. لا تستغرب خيو اشبك هدول قال ديبو عيلة نهبة، ولاد لسانون اوسخ من البكاش. دكتوراه من جامعة الرزالة، فيه طول الليل مثل الخفاش، مستحيل تشوفهم نايمين ومسكين ما بيعرف السعدين. بتحس حالك بارك باستاد حلب الدولي، بس في فرق بين بيتهم والاستاد. هيك بنط مشجع الاهلي على الكرسي، هون ولاد ابو ديبو بنطوا على البلاط، هذا غير التخبيط على الحيطان. والله يستر لو واحد منهم كان جوعان، عنده الفريزة مليانة اكلات. وابو ديبو معروف بالحارة انه بخيل، بصرعوا الدنيا وهن عم دوروا على المفتاح، وما بخلوا حدا ينام طول الليل طول الليل. Yo. عنده 4 سعدانات و5 سعادين بالحوش، تاع بروك سماع الطوش واللوش والصراخ على فجنب بيتهم صار على كل حلب، وسمعت ريحته وصلت لكل العرب. اكثر شي فيه هنن اللعب، ما تاركين لعبه بالعالم ما لعبوها. يا ما العاب الديبو الصنع، الاف الالعاب هنن اللي اخترعوها، شوي غمايه وشوي سكمبيل، واكثر شي بيقهر لما انشر الغسيل بلاقي حوايج البيت صارت سودا، بقول معقول المسحوق طلع مغشوش، طلع من ورا هالناس العوجة، قرفوني طقوني من ام الحوش. يا جماعة الخير بصراحة انا طقيت وش وقرفت انا من هيك بيت، احسن شي اني العبها برا واروح اسكن لي بيت بكفر حمرا. كفر حمرا، كفر حمرا. Ember forever، Ember forever، AKA AKA الامبراطور، الامبراطور. جاية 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 جاية. Aleppo City، Aleppo City، Syria country، Syria country. ناسك free connection، خليك اكشن. جاية جاية.